قضايا الشباب. قضايا الشباب برنامج يعنى بقضايا الشباب ويفتح نافذة لهم لإبداء آرائهم حول قضاياهم المختلفة. التفكك الأسري وده بمثل أكبر معوق ومحطم جدا للشباب، ومعظمهم بديهم نفسيات بسبب إنه هو ما قادر يأسس لمستقبله. المشروعات السياسية القديمة دي يا تكون عندها المقدرة إنها تستوعب طموحات الشباب دي، يا إما يحفروا مغابرهم. أهلا ومرحبا بكم مستمعي راديو دبنجة الأعزاء في حلقة جديدة من برنامج قضايا الشباب. ويسعدنا خلال اللقاء أن تكون معنا الأستاذة غادة حسين سفيرة النوايا الحسنة للسودان ومنسقة برنامج جسدي المعنية بحماية الأطفال من الإساءة والتحرش في البلاد. أهلا ومرحبا بك أستاذة غادة في راديو دبنجة. في البداية كلمينا عن البرنامج وأهدافه ومتى بدأتم في تنفيذه على أرض الواقع في السودان. أهلا وسهلا بكم، أهلا بكم أستاذ أمين. أول حاجة أنا سعيدة بكم جدا وشكرا لاستضافتكم لي. جسدي هو جسدي هو برنامج بيعني بحماية الأطفال من الإساءة والاعتداء. أنا سفيرة له، عينت سفيرة للبرنامج عبر مؤسسة سفراء النوايا الحسنة العالمية، اللي هو أنا بعتبر برضو سفيرة النوايا الحسنة، سفيرة لحماية الأطفال من الإساءة والاعتداء. عينت السنة دي في شهر 4 بعد ما تم تكريمي من البلدية الهولندية في مدينتي في ضلف. أنا مقيمة في ضلف. البرنامج اسمه برنامج جسدي هو جسدي، برنامج تعليمي تثقيفي موسيقي بإني لتمكين الأطفال لحماية أنفسهم من التعرض من الإساءة والاعتداء. في نفس الوقت بنعمل توعية للأهالي عن مدار الإساءة والاعتداء وعن مدار الإهمال بالنسبة للأطفال، في إنه كيف الطفل إذا أهمل حيكون فريسة سهلة جدا للتحرش والاغتصاب. البرنامج تأسس سنة 89، طبق في أول دولة هي الولايات المتحدة الأمريكية، لكن بعد ذاك انتشر البرنامج في 50 دولة أو أكثر من 50 دولة، وترجم لأكثر من 19 لغة منها العربية ومنها عدة لغات عالمية. وحقيقة البرنامج لقى نتائج مذهلة شديد. هو بقى تابع أو شريك للأمم المتحدة في أهداف التنمية المستدامة للفقرات بتاعت وقف العنف ضد الأطفال والهيومن رايتس. بعد ذلك أنا دخلت السودان مؤخرا في شهر 6، ولقى تفاعل كبير جدا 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 من الناس على أساس إنه يخشوا البرنامج يكونوا هم مقدمين للبرنامج، لأن البرنامج هو ذاته فيه كورسات عشان أنت تبقى مقدم للبرنامج، إنك تقدر تقدم به في المجتمع بتاعك، في المجتمع المحيط به، أو في أسرتك ذاته. ممكن يعني توعي أطفالك وتوعي يعني أسرتك المحيطة لك. البرنامج جميل جدا. عندنا 6 رسائل بنوصل للأطفال إنه كيف يحموا نفسهم بنفسهم. في 9 قواعد برضو بنديها للأطفال على أساس إنهم يحفظوها وتكون قاعدة ثابتة يمشوا عليها، اللي هي توجيهات إنه كيف يحمي نفسهم. وبنوصل رسائل دي عبر التمكين. هو بنديهم 6 أغاني، وبعد ما نديهم الرسائل مثلا الغريب بنعرفهم من هو الغريب، بنعرفهم الغريب ما تمشي معاه، الغريب بنوريه شيء للغريب هو شنو، يعني بالذات إذا كان متحرش. وبنمكنهم عبر الموسيقى اللي هي بعد ذاك الأطفال ممكن الموسيقى تكون يعني تقعد في ذهنهم أكثر، يعني ممكن يعني لغاية ما يكبروا. يعني مثلا ممكن إحنا كبار في السن، لكن لو جابوا أي أغنية لها علاقة بالصغر لما احنا كنا صغار بنتذكرها طوالي. دي التمكين بيجي من هنا. بعد ما نديهم الرسائل والتوجيهات والإرشادات بيقوم نديهم الموسيقى على أساس إنهم يغنوها، ويكون في تفاعل ويكون في مرح في إيجابية ذاتها. يلا البرنامج هو ذاته كرتوني، يعني حتى الأهالي يعني هو معني إنه الأهالي ما بيقدروا يتكلموا مع أطفالهم مثلا في المناطق الخاصة. البرنامج بيسهل الأهالي إنك أنت كيف توصل المعلومة لطفلك عبر الموسيقى وعبر الكرتون، لأنه أصلا هو برنامج كرتوني موسيقي. أنا جيت السودان لي شهر أو شهر شوية. حقيقة سافرت مشيت الولايات عشان إنها أقدم البرنامج، أقدم الخدمة المجتمعية في حماية الطفل
وقدمت توجيهات للأهالي والتوعية إنه كيف الإهمال، مضار الإهمال ومضار الإساءة ممكن تعرض للطفل لإنه يتحرشوا به وإنه يعتدوا به، وغير الإساءة في الإساءة الجسدية، في الإساءة العاطفية، في الاستغلال الجنسي، الإهمال، دي كلها من الإساءات بنوريهم مضارة على الأطفال وعلى تغيير سلوكيات الأطفال. إحنا بالنسبة لنا الطفل هو نواة المجتمع، إذا ما قام كويس المجتمع ما حيكون سليم، إذا الطفل بقى ما سليم المجتمع ما حيكون سليم. ده الهدف بتاعنا نعم. من البرنامج. ذكرت إنك أنت طفتي عدد من الولايات، يعني قدر شنو المساحات أو المدن اللي أنتوا قدرتوا غطيتوه واللسه متبقي لكم أنتوا؟ حقيقة أنا مشيت ولاية الجزيرة، مشيت رفاعة، مشيت مدني، ومشيت قرى في رفاعة ومدني، ومشيت وصلت الدمازين، ومشيت منطقة النازحين في الدمازين الشهيد أفندي، ومشيت قرية أبو هاشم في الدمازين، والدمازين ذاتها عملت فيها البرنامج أو عملت حملة التوعية للخدمة المجتمعية. مشيت القضارف، مشيت زرت معسكرات اللاجئين، منطقتين في معسكر اللاجئين السوريين، مشيت زرتهم وقدمت لهم البرنامج. النتيجة كانت إيجابية شديد، يعني حتى الأهالي بيقول لنا تعالوا لنا تاني. التفاعل بتاع الأطفال عالي شديد لدرجة إنه بعد ما إحنا ننتهي من البرنامج بتاعنا، بننتهي من التوجيهات، بننتهي من الإرشادات، بيجون بعض الأطفال بيحكوا لنا إحنا اللي حصل معاهم شنو، فإذا من تحرش أو من اعتداء أو من إساءة أو من كده، فنحن بنوجههم إنه إحنا ما الناس في نستقبل منكم الحاجات دي، إحنا بنوريكم، لكن أنتم المفروض تحكوا لأهاليكم الحاجة اللي حصلت لكم. لكن طبعا الأطفال بيخافوا يحكوا لأهاليهم لأنه إحنا عندنا التعنف والعنف، يعني بنعنف الطفل إنك أنت ليه عملتوا كده، ممكن لدرجة الضرب ممكن يضربوه يعني. في الحتة دي بالتحديد يعني الطريقة الأمثل إنه الأسرة تتعامل بهم مع أطفالهم شنو؟ اوكي، نحن طبعا يلا في المحاضرة عادة بعد ما أوريهم المضار بتاعة الإساءة عموما وتقنيات المتحرش والاغتصاب والحياة دي كلها، فبقوم بوجههم بوريهم كيفية التعامل إذا أنت اكتشفت طفلك يتحرش به أو اكتشفت إنه طفلك سلوكه يتغير من التحرش أو من الاعتداء. أول حاجة بنقول لهم لازم تكونوا هادئين، حاولي بقدر الإمكان تستنبطي من المعلومات بطريقة ما يعني تديه الأمان في الأول، كان من الأب وكان من الأم أو من الراعي بتاع الطفل. يا لازم الطفل يحس بالأمان، لأنه إذا ما حس بالأمان ما حيقدر يتكلم وما حيقدر يقول حاجة. بعد ذاك لازم تشوف الدعم، يعني لازم بعد ذاك التوجيه تبلغ الشرطة، شرطة حماية الطفل. إحنا عندنا هسه بقى معاهم تعاون، لأنه حماية الطفل هي اللي بتقدر تجيب حقك، هي اللي بتقدر تجيب حق ولدك. الطفل ذاته لما يشوف المتحرش والمعتدي إنه هو قانونيا قبضوا عليه، هو ذاته نفسيا بيرتاح. لازم الاتصال بحماية الشرطة. بعد ذاك الطريقة التي لازم تجيب له دعم نفسي، لأنه إذا أنت مع الطفل ده ما لقيت له دعم نفسي مباشرة طوالي بعد الاكتشاف إنه يتعرض للتحرش، هيخش في مرحلة ثانية، مرحلة اللي هي تغيير السلوك، وممكن يخش إنه هو يبقى ذاته متحرش بأطفال ثانيين ويعمل وينحرف وتجي فيه يعني في سلوكيات كده زول ما حابين، والحاجات اللي ممكن تؤدي بعد ذاك ليتر الإجرام والتعاطي والحاجات دي كلها نحن ما دايرينها. فأسلم طريقة إنك أنت تتعامل معه بهدوء، تحسسيه بالأمان، تبلغ الشرطة، شوف الدعم النفسي عشان يقدروا يطلعوا من التراuma اللي دخلت عليه ومن الصدمة اللي دخلت عليه، على أساس إنه ما تحصل له أي تغيير من السلوكيات الناس ما دايرينها بعدين. في الحتة دي طبعا زي ما انت عارفة انه المجتمع بتاعنا هناك نحن عندنا عادات وتقاليد، والناس احيانا بيحاولوا انهم ما يظهروا الحاجات دي، وان حصلت ممكن ما يبلغوا الشرطة، ممكن يكتموا الحاجات دي. فدايرين نشوف تأثير الحتة دي على الأطفال وعلى ذات والمجتمع، يعني النتائج اللي بتترتب على الحتة دي. وطبعا أنا في خلال محاضرتي دائما بنتطرق للحتة دي، يعني ما مني أنا لكن من الأهالي بيقوموا يقولوا لي ها إحنا وصمة العار يعملوا معاها شنو. طيب نحن وصمة العار إحنا كتبنا اتسترنا على المجرم، الحصل شنو بقى التحرش زايد، العدد بتاعه زايد، والمجرم بتبرجح في أطفال ثانيين على أساس إنه اغتصبهم أو يعتدي عليهم. فأنتي بتقدم طفلك ده أهم لك من أي من المجتمع، لأن المجتمع ما حيجيف، يعني حتى اتكلمتي ما اتكلمتي هو أصلا بيتكلم ما بيجيف ما حيسكت. لكن انت لا، اذا انت قمتي بدورك كواجبك للمجتمع، انت حتحمي طفلك في الاول، بلغت عن المجرم او المتحرش، طفلك حتحميه في الاول وحتحمي اطفال المجتمع اللي انت ساكنه فيه. كده انت بتكون خدمتي المجتمع بتاعك بان حميتيهم،
وإنك ما اديتي فرصة تاني لمتحرش أو معتدي إنه يسلك نفس السلوك. التكتم والعيب والهناء إحنا غير إنه ضرانا مرجعنا لورا وما قادرين نصد للمعتدي المجرم، بخلي عملية الإجرام زايدة ما نازلة. للأسف إنه أنا ما عندي إحصائيات عشان أوريكم الإحصائيات، لكن كبيرة جدا، بدرجة إنه يا السوشيال ميديا بقت تتكلم عن الموضوع ده، التلفزيون بقى يتكلم عن الموضوع ده، الجرايد بقى تتكلم عن الموضوع، لأنه النسبة بتاعة التحرش والاعتداء على الطفل والتي وصلت لدرجة إنه الطفل اقتلوه، واللي هو في النهاية طفل بريء، يعني كان مات ولا ما مات هو في النهاية بريء. ده كله لأنه إحنا بنستر على المجرم، بنستر على إحنا خايفين من وصمة العار، خايفين إنه الناس تلومنا، خايفين. لا، الزول ما يخاف، لأنك أنت بتاخدي حقك وبتاخد حق ولدك، وإنك أنت برضه في نفس الحكاية. أنا بتكلم عن الأسرة ما أقول أنت، لكن المهم الأسرة عموما، إنك أنتوا ساهمتوا في حماية المجتمع وساهمتوا في حماية الأطفال التانيين من إنه ما يحصل تعرض، ما يحصل اعتداء على أي كان طفل موجود في المجتمع بتاعنا. السكوت ما حل، وبصمة العار احنا ما حنقدر نتدار عنها، لأن الناس ما حتسكت أصلا، هي حتتكلم بكلم. لكن احنا نعمل الحاجة الصح، نعمل الحاجة الصح الموافقة لحمايتنا ولحماية أطفالنا، إنه ما يتعرضوا لزيادة من أي نوع من الإساءة. أكيد من خلال طوافك الميداني أكيد بتكون لقيتي معلومات من الأسر مباشرة، خلاف اللي بتكون متواجدة على المستوى بتاعت السوشيال ميديا، واللي بتكون ظاهر عادة الحاجات الميدانية بتوريك بتكون أقرب إلى الحقائق. برضو بتكوني لقيتي ناس بيمثلوا مؤسسات معنية بهذه القضايا، فسمعت منهم شنو الصورة اللي ادوك له عن حجم الاعتداءات والتجاوزات اللي قاعدة تتم في الحتة دي. طيب أنا حقيقة سمعت كثير من الأهالي، في ناس بيحكوا، يعني ما بيحكوا لي مباشرة مثلا عن طفل تعرض أو بنت تعرضت، لكن بيحكوا لي يعني مثلا سلوك طفل تغير، اللي هو قريب لأسباب. لما أنا أوريهم السلوك بتاع التغيير، الطفل اللي بعد ما يتحرشوا به أو اعتدوا عليه، التغيير اللي بيطرأ عليه شنو سلوكيا. يعني أنا لاحظت الحاجة دي على ولدي أو لاحظت الحاجة دي على بنتي، كويس، فبقوم بيسألونا نعمل شنو، هو بقوم بديهم يعني أقرب حاجة لازم، يعني إذا الموضوع طول ما حاليا وانت ما بلغتي ما حاليا، فلازم تشوفي انت معي تتبلغ، لازم تشوفي دعم نفسي عشان تطلعي ولدك من الحته دي او تطلعي بنتك من الحته دي، عشان على اساس انه ما يمارس نفس الحاجه اللي مارست عليه من قبل فتره. احنا مهمتنا يعني بنقي انه الناس ما تمشي في نفس الاتجاه، الاطفال بالذات ما يمشوا من نفس اتجاه المتحرش، عشان ما يبقوا متحرشين ويبقوا سيئين بعدين. زي ما انا ذكرت عندي تواصل مع شرطه حمايه الاسره والطفل في الولايات، لفيت وتقابلنا وقعدنا وهم ذات مشغالين. الحاجه اللي ممكن اسرتني انه بيجيهم ببلاغات كثيره، يعني ما زي زمان زي كان في تحفظ على الناس، كان متحفظة انها ما تبلغ انها ما تتكلم، لكن هسي بقت تجيهم بلاغات كثيرة بيبلغوا عن انه طفلهم حصل له اعتداء او حصل له تحرش، وطوال بيدوروا حماية الشرطة او حماية الطفل بتوجههم يعملوا شنو في الدعم النفسي، يوجههم وبيمشوا مكان الحالة ذاتها يعاينوا لها ويعملوا تحريات. لكن طبعا تحريات على اساس ما يخوفوا الطفل، بيكونوا ملمين بالتحريات العالمية اللي هو في حكاية اغتصاب، لانه هي ستاندرز، يعني ستاندرز ماشيين عليها. يعني هي الاحصائيات كبيرة، لكن انا ما عندي رقم، لانه ممكن اخذت الحاجة الايجابية انه الناس بقت تتكلم، بيجي تلفونات بيضرب والله انا حاصل لي ولدي او بنتي حصل لها ما زي زمان. في زيادة في عدد البلاغات، وده مؤشر على إنه في استجابة للوعي، وفي نفس الوقت بوريك إنه الناس بعد ده خلاص فاضيها أو الناس بقت ما عايزة تسكت عن الحالة دي، لأنه زي أنا ما ذكرت أي سكوت عن مجرم بيزيد الإجرام، بيزيد على الإجرام، وحيخلق لنا مجرمين إحنا ما دارين يعني تتخلق أصلا، اللي هم الأطفال. المجرمين الحاليين قاعدين هم ذات كان نفسهم يتعرضوا لأي نوع من الإساءة وهم صغار، عشان كده بيمارسوا الحاجة اللي تعرضت لهم هم صغار، وإحنا دارين الحتة دي تجيف. أعزائي المستمعين، فاصل قصير نستمع خلاله لموسيقى برنامج جسدي ونعود. جسدي هذا جسدي، ليس لأحد حق أبدا أن يؤذيني، يبقى جسدي لي حقا، جسدي لي. جسدي هذا جسدي،
لأحد حق أبدا أن يلمسني، يبقى جسدي حقا جسدي. لدي يدان أحس بها، وعينان لأرى، وأذنان كي أسمع كل الأصوات، وساقين قويين أذهب حيث أشاء، أمشي وأرى وكذا أسمع، بيدي ألمس أدرك وأحس. جسدي جسدي هذا جسدي، ليس لأحد حق أبدا أن يلمسني، يبقى جسدي لي حقا جسدي لي. جسدي جسدي هذا جسدي. مرحبا بكم مجددا ضيوفي الكرام. أستاذة غادة، زي ما أسلفتي إنه أغلب الأسر ما بتكون مدركة بكثير من الجوانب المتعلقة بسلامة أطفالهم وسلوكياتهم، يعني ما هي الخطوات المفترض تتعمل حتى نستطيع أن نرفع من وعي الأسر والمجتمعات حول هذه القضية المهمة؟ والله طبعا الشغل اللي احنا بنقوم به نحن او بتقوم به الشرطه دي شغل بتاع دولة، لكن للاسف الدولة ما قايمه به. فانا صراحه لما جيت ما حنتظر دوله، فقمت بمجهود شخصي وبمعاونه اشخاص ثانيين على اساس انه البرنامج التوعيه تصل لاكبر عدد من الناس والتمكين يصل لاكبر عدد من الاطفال. الناس محتاجه توعيه شديد، السودان كبير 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 شديد، القرى، الارياف، حتات كثيره محتاجه توعيه، محتاجه تثقيف. برايي انا ما بقدر، لكن انا اللي بقدر عليه وقاعد اعمله، ما قاعد اقصر. وكذلك شرطه حمايه الطفل في جهات ثانيه، وانا بفتكر ده اول حمله تقوم في السودان، حمله حمايه الطفل من الإساءة والاعتداء، تقوم على مستوى الولايات وعلى مستوى القرى وكده، اللي هي هسه احنا شغالين فيها هسه نحن بيها. وده لو ما كان في تعاون يعني متبرعين او مداعمين من بنك البركه او من طارق للطيران ومن العميد الرقم من يعني لقيت دعم كبير منهم على اساس انه لازم يحصل توعيه للاهالي، لازم يحصل تثقيف للاهالي، لازم يحصل تمكين للاطفال عشان الحاجة دي ما تتطور. يعني السكوت بخلينا نصنع زي ما قلت لك، بخلينا نصنع مجرمين تانيين. الثورة دي ثورة بناء، احنا هسه بنقول حنبنيه من وين؟ لازم نبنيهم من الصغار ديل، هم ديل حيبنوا الوطن. الإساءة لها آثار سلبية جدا على الطفل. دورنا انه نوري الناس، نوعيهم، نثقفهم في الحاجات دي كلها عشان نحن نبني وطننا ويكون وطن معافي سليم. طيب، من خلال طوافك أو من خلال المعلومات المتوافرة لديك، يعني في تفاوت مثلا في نسب الاعتداءات مثلا من مكان لمكان، مثلا من مدينة لقرى، ولا النسب بتكون متقاربة حسب المعلومات المتوفرة لديك؟ يعني والله طبعا يعني أنا لو قعدت أقارن، طبعا بكتب في ريبورت، بكتب الحاجة اللي شفتها وبكتب الحاجة اللي التمستها، والتعاون الأهالي ذاتهم معاي والأطفال وكده، ففي تفاوت في النسب. يعني ممكن أقول لك في الغورة أكثر مما تكون في المدينة، ده من إحساسنا ومن عدد الأطفال. مثلا بعد ما إحنا نتكلم بيجوا لنا، ممكن في المدينة ممكن لو اتكلمت ممكن يجينوا طفلين يتكلموا، لكن لو مشيت في قرية ممكن يجينوا 5 يتكلموا معي. فده بيديني انديكيشنز إنه في هناك في القرية النسبة بتاعتها أكبر من بيكون في المدينة. القرى طبعا ما اتصل الكوميونتي سيرفيس بتاعت التوعية، ما كل القرى بتصل بها، قرى معينة ممكن تصل. وفي غير كده في المثقفين اللي بيكونوا بيعملوا اجتهاد ذاتي إنه يوعوا أهاليهم في القرى، لكن برضو ما كل القرى. طيب، نرجع للمشاكل دي ذاتها. الأسباب الدوافع اللي بتخلي مثلا زول بيقوم بيعتدي على الأطفال شنو؟ الإهمال بس. عارفة الإهمال دي آفة كبيرة. يعني حتى منظمة الطفولة لحماية الطفل من الإساءة كاتبينها منظمة الطفولة لحماية الطفل من الإساءة والإهمال. يلا في كلمتين. إهمال آفة كبيرة كبيرة، اللي هو الإهمال إنك أنت ما تعلمي طفلك، الإهمال إنك أنت ما ترشدي طفلك، الإهمال إنك ما تراقبي طفلك، الإهمال إنك طفلك اليوم كله قاعد في الشارع جيعان عريان وسخان. دي كلها لها آثار على فكرة. ما تفتكروا الطفل ده لا يعني عشان هو طفل ما بحس ولا ما بيعرف ولا ما شايف. أي نعم هو طفل، لكن ما أرشدتيه وتأكد حيقع في الغلط، ما علمتيه وتأكد هو ما بيعرف. الطفل ما عنده ذنب في النهاية،
كويس. عندنا اهتمام الأم ذاتها بعلاقات الاجتماعية أكثر من الأطفال. تلقى الأم مهتمة أكثر إن هي تكون قاعدة في ونس الجبنة ولا حنة والحاجات دي، وطفل يكون مثلا حايم في الشارع. والمعتدي على فكرة المعتدي ذكي جدا، بيكون مراقب الطفل لفترة من الزمن، يشوف هل الطفل ده أهله مراقبينه، هل أهل الطفل ده أهله موجهينه، هل الطفل ده أهله معتنين به، يعني عارف. عشان كده أهله محتوينه احتواء اللي هو الحب العاطفة ذات. إحنا عندنا جفاف عاطفي شديد، يعني لا بنضم أطفالنا، لا بنقعد معاهم نلعب معاهم، يعني أخبارهم هم ذات عشان نعرفها ما عندنا الثقافة دي. يعني تلقى الأم ولا الأب جاي من برا، من الطفل جرقد وراها، تقوم من جنبي بينهرت كده وبشكل، يعني ما بتدي الحنان اللي هو المحتاج له ذاك، عشان إنه تعرف منه أخباره وشنو ويحكي ليها. المتحرش بيكون متابع الحاجات دي كلها، وبيكون عارف الحقيقة إنه الطفل ده أهله ما راعينه، أهله مهملينه، أهله. فأقل حاجة ممكن يقول لي تعال هاك الحلاوة دي، يمشي براها يمشي يشيلها. ده أول يوم، تاني يوم يقول لي هاك الحلاوة هاك القروش، يمشي براها يشيلها. تالت يوم ممكن يحضنه لأنه هو فاقد الحنان، فاقد ممكن يحضن الطفل ممكن بالراحة، لأنه هو طفل فاقد الحاجة دي، ممكن يرتمي بالراحة في الطفل المتحرش. اليوم الرابع ممكن يقول لها رح معايا البيت. الطفل وثق في الزول الغريب ده، وأهله ما موجهينه إنك أنت الغريب ده مشي منه، ما تمشي معاه لأنك أنت غريب، لا أنا بعرفه لا أبوك بعرفه لا في زول بعرفه، ما مورينه. فبالراحة تمشي سندي تقوم المتحرش بسوق البيت يعمل حاجة دار يعملها وكده، وممكن حاجة تتكرر. يعني بالذات شفت على مراقبة الأب والأم لأطفالهم دي في قمة الإهمال، إنك أنت ما تراقب طفلك حتى في البيت. حتى لو جاك ضيف في البيت، الطفل بيتكلم مع الضيف، يعني مثلا هو الضيف سلوك يعني مثلا غير سوي، الأم مثلا مشغولة في مطبخ، المفروض هي كل فترة لفترة تيجي تراقب طفلها ده عامل شنو، قاعد كيف. إذا الطفل ده طلع النوع المتحرش حيعرف إن الأم دي مراقبة طفلها مراقبة تامة، ما حيقدر يعمل أي حاجة. حتى إحنا عندنا الأسرة الممتدة، تلقى الحوش هناك كبير في الديوان وما بعرف شنو، يعني ممكن الزول السيد ده ممكن يقول لي رح معي بالديوان هناك. لكن إذا عرف إن الأم دي في كل دقيقة، في كل راس 3 دقائق أو في كل راس 4 دقائق بتسأل عن ولدها أنت وين، أنت قاعد تعمل في شنو، تأكد ما حيسوقوا بهناك في الديوان عشان يعمل له حاجة، أو تأكد إنه ما حيقدر يجرأ عليه، لأنه عارف الأم دي مراقبة طفلها مراقبة قوية شديد. وفي حاجات إحنا كثير لازم نعرفها، في حاجات كثير لازم نفهمها، في حاجات كثيرة لازم إحنا يعني نتابعها مع الطفل بالتحديد. حتى دي السلوكيات دي، أنت لو ما راقبت طفلك وعشان تعرفي سلوكياته تغيرت وما تغيرت تعتبر إهمال. ليه؟ لأنه الشارع ده ما كبير، ممكن يجيب لك بسلوك من برا أنت ما لاحظتيها وما عالجتيها أو ما تكلمتي معه، حيتطور سلوكه، والسلوك في النهاية السلوك حيتطور، ممكن يشرب لك سيجار، ممكن يشرب لك مخدرات، ممكن حاجات كثيرة أنت ما لاحظتيها، ده برضه بيعتبر إهمال. نجي نعم. البرنامج التعليمي ذاته، انت قلت انه البرنامج هو كرتوني موسيقي. عشان الحاجة دي تتوفر في أي متناول الأيدي بالنسبة لكل الأسر، أكيد في تحديات، زي مثلا في مناطق ما فيها كهرباء. فكلمينا عن الحتة دي صحيح. والحاجات اللي بتجيف قدام الناس، ومفترض شنو المسؤولين يعني على الأقل يقدروا يساهموا في حل هذه العقبات، عشان الناس الأطفال كلهم في السودان يجدوا نصيبهم في نعم. البرنامج. صحيح. طبعا احنا في قرى نفس كلامك ده ما عندهم، يعني ما عندهم الهواتف الذكيه، فنحن بنقوم نعمل شنو، لا بدل نعرضها لهم، هي المفروض انها نرسلها لهم عبر الواتساب، هنا يقوم مع الاطفال بدل هو شال التاب او شال الهاتف الذكي يشوف اقيام او يلعب بحاجات تانية تصل له صور احنا ما دايرينها، يعني ممكن نرسل له الحاجه. لكن في الغرة بنعملها بالام بي 3، بنحول الفيديو لام بي 3 يسمع بيرسلهم في الموبايلات الغير ذكيه، على اساس انه يسمعوا النشيد ده او المجعل ده عبر رسائل ام بي 3، لانه هو يعني هو بيتكلم عن جسدي، هو جسدي ليس لك حق أن تأذينه، وبيعرفك أنا عندي، يعني بيثقف الطفل بجسمه فيه شنو، وإنت بيمكنك إنك جسمك ده والمنطقة الخاصة حقتك دي ما من زول، ما من حق أي زول إنه يهبشها، ولا من حق أي زول إنه يعترض عليها، ولا يقول لك زول تعالى أعمل لك وأسوي لك. تصور تقول لا، يعني إحنا بنثقف الطفل، بنمكن إنه لازم يقول لا،
وبنوري حاجات كتير، يعني في 6 رسائل أو 9 قواعد. يعني في محاضراتنا دي، في تدريبنا ده بنحفظه للطفل. المتدربات المعاي محولين الرسائل الموسيقية دي ل MP3 على أساس إنه يحولوها للأهالي لتلفوناتهم البسيطة. في نفس الوقت إذا لقينا إذاعة بنحاول نتعاون معها على أساس إنه عبر الإذاعة تبث الأغاني دي، واللي حصلت في إذاعة القضارف تبث الأغاني، لأنه الإذاعة بتصل لأكثر المناطق من القرى، بتصل لها عبر الإذاعة. في إذاعة ساهرون هنا برضو، في إذاعة حواس برضو بتبث الأغاني على أساس إنه الأطفال ممكن يسمعوها بدون ما يشاهدوا الكرتون. طيب سؤال أخير، لو ناس في مدينة تانية، يعني في مدينة ما سمحت لكم ظرفكم إنكم تصلوا هناك، كيف إنهم يقدروا يتحصلوا على البرنامج التدريبي عشان يقدروا يعملوا الحاجة دي عندهم هناك؟ مجموعة مثلا قاعدة في دنقلة أو قاعدة في بورسودان أو قاعدة في الفاشر وهم عايزين يتحصلوا على البرنامج ده، في طريقة ممكن هم بالطريقة الغير مباشرة أونلاين مثلا ممكن هم يقدروا يتعلموا البرنامج على أساس إنه ينفذوه في منطقتهم هناك؟ هي ممكن البرنامج فيه بالعربي اللي هو اسمه My Body is My Body، www.mybodysmybody.com. لكن طبعا بنفضل ان احنا دائما الناس تتدرب عليه، لانه توصيل الرساله ذاتها مهمه شديد. لانه لو الرساله وصلت غلط معناها انت الدنيا خربت، لانه ده طفل، دي مسؤوليه كبيره جدا. فعشان كده احنا دائما بنحرص في اي منطقه يكون عندنا مقدمه برنامج هي بنقول لها البيبي بروجرام بريزنتر، لان هي مدربه كيف توصل البرنامج. انا ذاتي بشجع الامهات على اساس انه هم ذاته يخشوا البرنامج، لكن بس المشكله حاليا مواجهانا اللي هو البرنامج بالانجليزي. انا تكلمت مع المسؤولين، عليكم الله حاولوا ترجموا لنا البرنامج ده، الامتحانات دي خلاشهم تكون بالعربي، على اساس انه اكبر كميه من الناس تخش البرنامج بالعربي. يمتحنوا الامتحان هم المشكله هم فيهم امتحانين، امتحان ثيوري وامتحان عملي. الامتحان الثيوري بالانجليزي، انا طلبت الامتحان دي يترجم بالعربي على اساس اكبر كميه ناس تمتحنوا، والامتحان الثاني اللي كويس بالعربي. يعني ممكن يعمل هو تطبيق، امتحان تطبيقي، اذا ممكن يمتحن يعمل التطبيق بالعربي وبيرسل لي، انا بقوم بعمل ايفالويشن التقييم، لانه عندي ستاندر كده بتابعها، بوجه انا ذاتي بدي تدريب على اساس انه انت كيف تقدم البرنامج ده. قوم قول لهم طبق البرنامج ده مع اطفال او مع اهالي، شوف انت قدمت كيف، وصلت كيف، هل وصلت صحيحه، هل عملت خلل، هل. فكثير من الناس انا رجعت لهم الشغل بتاعهم على اساس انه يعيدوه وانه يعدلوه، لانه توصيل الرساله صحيحه مهمه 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 مهمه. طيب في ختام حلقتنا بتقولي شنو للأسر وللأطفال عبر راديو دبنجة بخصوص حماية الأطفال؟ أول حاجة بقول للأهالي طفلك ده لازم من الاحتواء بمعنى شنو؟ إنك لازم يعني تديه الحنان الكافي، لازم تديه الأمان الكافي، لازم تديه الثقة الكافية، على أساس إنه هو لو حصلت له أي حاجة لازم يحكي لك، لازم يوريك الحاصل معه شنو. إذا الحاجات دي ما توفرت، إنك ما اديتيها لو تأكد الطفل ما حيحكي لك أي شيء، وحيكون حتكتشفي بعد ذاك إنك أنت أهملتي فيه وإنك أنت قصرتي منه، وإنك في تغيير سلوكياته. يعني أنت بتلاحظي بعد شوية إنه سلوكيات الطفل ده بيجي ما هو طفلك اللي أنت بتعرفيه، فعشان كده لازم تحتويه الاحتواء الكامل، تديه الرعاية الكاملة، تديه التوجيه الكامل. مش التوكان ده الناس تخليه شوية، لأنه التوكان ده يعني بالأطفال صغار أنا بعتبره يعني بدون راعي يمشي معاهم بقمة الإهمال، لأنه ما بتعرفي بيحصل شنو لولديك، ما بتحصل، هو ما عنده الشجاعة إنه يحكي ليكي ما لم أنت يعني اديتيه الأمان الكافي. التعليم مهم جدا. التعليم يعني ما تهملوا أولادكم من التعليم، ما تهملوا أولادكم من إنه تبروهم، توعوهم، ترشدوهم للحاجة الصح. أنا ما بقول لكم ما في طفل ما بيغلط، أي طفل بيغلط، لكن الغلط لازم تصححي له. والغلط هو شنو؟ ما تعاقبيه بدون ما توريه الغلط. يعني ممكن تضربيه وهو ما عارف غلطه بعمله شنو. حاجات كثيرة يعني الأم لازم تلتفت بها. علاقاتك الاجتماعية تخفف منها، أولادكم الأولى ثم الأولى ثم الأولى ثم الأولى، هم ديل تاج راسك، وهم اللي بيرفعوكي بعدين، هم اللي بيشرفوكي بعدين. صراحة بقول لك بدل بيقولوا أمهم أهملت فيهم، حيقولوا أمهم ما شاء الله حفزتهم وأنجزت فيهم. فهذه رسالتي.
أعزائي المستمعين، كانت معنا الأستاذة غادة حسين سفيرة السودان للنوايا الحسنة ومنسقة برنامج جسدي جسدي المعنية بحماية الأطفال من الاعتداء والتحرش بالبلاد. شكرا جزيلا لك على مشاركتك معنا في راديو دبنجة، وأيضا الشكر للسادة المستمعين، وإلى اللقاء.